السلام عليكم ورحمة الله مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد إن شاء الله في القناة. اليوم غادي نشوفوا جميع مراحل طلب التأشيرة أو الفيزا شنغن لدولة فرنسا، وسنرى ذلك من البداية إلى النهاية، وكذلك سنرى ونتطرق لبعض المشاكل التي يمكن أن تواجهنا، وكذلك بعض الأخطاء التي يمكن أن نقع فيها وكيف يمكن أن نصححها. تابعوا معايا الفيديو من البداية حتى النهاية باش تشوفوا جميع المراحل مرحلة بمرحلة. أول شيء كندخلوا المتصفح ديالنا جوجل أو لا أي متصفح. إذا الموقع هو هذا هو الموقع. إذا كيعطينا هذه الواجهة هذه، غادي نلقاو فيها جميع المدن يعني اللي فيهم هاد لي سونتر هادو. حنا بالنسبه لنا كمثال غادي نمشيو لمدينه الدار البيضاء، سونتر تالس كونتاكت دو كازابلانكا. غادي يعطينا هاد الواجهه هادي، غادي نديرو سيدونتيفي. غنمشيو لسيدونتيفي باش نكرييو لو كونت ديالنا في هاد لو سيت. غادي يعطينا هاد لاباغ هذه اللي خصنا نعمروها، وغادي ندير كريي ان كونت. غيعطيني هاد لاكاز هذه غادي نعمرها. دونك لادريس ايميل ديالي سي، غنكونفيرمي لادريس ديالي. اذا من بعد ما كرينا الايميل في السونتر تالس كونتاكت في لو سيت ديالنا، غادي يوصلنا واحد لو كود داكتيفاسيون لا بواط ايميل ديالنا. غادي نمشيو لا بواط ايميل، غادي نلقاوه بيان سور ها هو تالس كونتاكت. غادي نحلو هاد لا بواط. اذا قبل ما نبداو نقراو هاد الايميل نقراه معكم غادي نقول لكم بعدا لا نوفيل لوا اشنو كتقول. يعني بالنسبه للزمان ملي كنا كنبغيو نديرو ان دوموند دو فيزا، كنتيريو لو فورمولير يعني فيد فيرج وكنعمروه بيدينا بستيلو. دابا سو فورمولير ني بلو فالابل، ما بقاش مقبول نهائيا في السونتر ديال كتبغي دير الدوموند ديالك، ما بقاش مقبول نهائيا. اللي خصو يكون دابا هو انك خصك تعمر الفورمولير ديالك في هذا لو سيت هذا ديال فرانس فيزا، هو اللي غيتعمر فيه لو سي لو فورمولير، هو اللي غيديروا فيه جميع لي زانفورماسيون اللي عندك. كل شيء غديروا في هذا لو سيت هذا ديال فرانس فيزا، هو اللي غادي دير فيه كاع لي بروسيدور كاملين. بالنسبه لتيليس كونتاكت كتجيب لو نيميرو ديال فرانس فيزا كتحطو في تيليس كونتاكت باش هما كيكريو لك فيه واحد لو دوسيي عندهم. دونك تبعوا معايا ايتاب باغ ايتاب باش تشوفوا معايا هاد لا بروسيدور كامله. الوغ هنايا اولا بعدا غنكونفيرميو هاد لاكتيفاسيون ديال الكونت ديالنا. غادي نكليكيو على هاد جو كونفيرم كو جو سويت اكتيفي مون كونت، كنكليكيو عليها بحال هكا. كتدخلنا لا باج ديال الكونفيرماسيون، داروا لنا بانه confirmation d'activation. Nous vous remercions pour l'activation de votre compte. Vous pouvez désormais vous connecter à votre espace personnel en utilisant vos identifiants, adresse, email et mot de passe. Pour commencer le processus de demande de visa, vous connecter. غادي نهبطوا غنلقاو بلاصه الايميل و لو مو دو باس. دونك لو مو دو باس وغندير سيدونتيفي. انا دابا ملي كتبان لي هنايا مون كونت ديكونيكتي انفورماسيون، كنعرف بانني انا داخله لو كونت ديالي. قبل كانت عندي سونغيستري سيدونتيفي انفورماسيون، دابا عندي مون كونت سو ديكونيكتي انفورماسيون. دونك انا داخله لو كونت ديالي. دابا غادي نمشي نهبط باش نشوف شنو اللي مطلوب مني. دونك عندي عطاوني ان نيميرو دو ريفيرونس. دابا اون سونتر تيليس كونتاكت هو هذا لو نيميرو دو ريفيرونس ديالي، هو هذا هو لو نيميرو دو ريفيرونس اللي غادي يبقى عندي حتى النهار غنحط لا دوموند. وفاش نبغي نعيط مثلا سونتر دابيل ولا شي حاجه كنعطيهم هذا النيميرو دو ريفيرونس، كوم سا هما تيعرفوا الدوسيي ديالي كيعرفوا. بالنسبه لهاد لي كاز هادو اللي كاينين هنايا، الا عندي هاد لا كاز هادي اون فير سا فو دير elle a été validée.
الا عندي اون اورانج راها اون كور مازال ما تفاليداتش، ولا عندي اون روج صافي دير راه عندي اون ايرور كي نو فا با، يعني خصني ندير اتونسيون. ولا كانت اون غري راها نون فاليدي، بحال دابا هنايا الي اون غري، بحال هاد يعني الباراغراف هذا الي اون روج، صافي دير خصني ندير اتونسيون باش نقراه نعرف اشنو طالبين مني. هنايا يا با غران شوز عندي. نو vous invitons d'utiliser Firefox, Google Chrome ou toute version plus récente pour remplir ce formulaire. Attention, votre compte sera automatiquement annulé dans le cas où aucun rendez-vous n'aura été pris dans un délai, يعني dans les 20 jours suivant la validation de votre formulaire. هادشي غير تيقول لك زعما بانه من هنا 20 يوم راه الكونت ديالك غادي تانيلا الا انت ما فاليديتيش يعني لو فورمولير ديالك، يعني ما رديتيهاش هذه تكون فاليدي يعني تكون خضراء، وحتى الا ما خديتيش ان رونديفو. دونك حنا دابا غادي نمشيو باش غادي نديرو لا بروسيدور ديالنا نكملوها. دونك دابا غادي نمشيو لفرانس فيزا باش نكريو ان دوسيي. دونك كنمشيو لهاد كنكليكيو على فرانس فيزا وغادي تحل لينا لو سيت ديال فرانس فيزا. دونك هذا هو لو سيت ديال فرانس فيزا. غادي نغير لا لونغ، انا عزيز عليا لو سيت يكون بالفرنسيه حيت بالعربيه كنترون شي شويه. دونك عندي هنايا كاع لي زانفورماسيون سي فو فولي، يعني الا بغيتو تعمقوا شي شويه تعرفوا اش من تيب دو فيزا بغيتو. مثلا هنايا دي كيسيون فور او كيسيون pour effectuer votre demande de visa. يعني الا بغيتو تقراو هاد لي زانفورماسيون هادو اللي كاينين هنايا راه كلشي كاين هنايا، يعني لي زيتاب ا سويفر اي تو. حنا اون اي انتريسي بلا كرياسيون دو كونت. دونك غادي نمشي دابا غندير مون كونت عندي هنايا créer un compte ولا se connecter à mon compte. هنايا الا كنت انا جديد يلا غادي نكري لو كونت غنجي لهنايا، الا كنت ديجا عندي لو كونت غنجي نطابي له يعني الايميل ديالي هنايا والمود باس وغادي نتكونيكتا. دونك بالنسبه لينا حنايا حنا جداد، دونك غادي ندخلوا لي زانفورماسيون بور لا بروميير فوا، لو برينون لادريس يعني الايميل، لا لونغ يعني لا لونغ فرونسيز حيت عندي هنا لونغلي والاسبانيول. دونك غندير فرونسي وغندير لو كود ديال الكابتشا وندير créer un compte. Et voilà, mon compte a été créé. Votre code de vérification de courrier a été envoyé à Gmail. Votre mot de passe a été envoyé à Gmail aussi. Veuillez consulter votre boîte de réception si vous ne trouvez pas d'email. C'est le courrier indésirable. Donc, غنمشي للجيميل ديالي la boîte de réception. ها هي غادي نلقى الايميل هو هذا، غادي نكليكي فيه la confirmation ou faire le mot de passe. Afin d'activer, veuillez d'abord confirmer votre adresse mail en cliquant sur le lien d'activation envoyé séparément. Puis connectez-vous avec votre mot de passe temporaire. إذن le mot de passe اللي غادي ندير هو هذا و لو لين اللي تصيفط ليا سيباريمون ها هو يلا وصل هو هذا، تتبع معايا مزيان. إذن هذا هو لو لين دو كونفيرماسيون de l'adresse mail le site ديال France Visa. إذن هنايا شنو تيقول ليا merci de confirmer votre adresse mail en cliquant sur le lien suivant. وهذا هو le code de vérification. voilà ها هو le code de vérification. إذن غنكليكي أنا على هذا لو لين، غادي يعطيني هاد غير يرجعني لهاد لاباج. من بعد غادي ندير فيريفي اي فوالا لا باج هي تفيريفيات. غادي نرجع لو سيت باش ناخذ لو مود باس اللي قلت لكم قبيله في هذاك لو لين الثاني اللي الايميل الثاني اللي جاني اللي هو هذا. puis connectez-vous avec votre mot de passe temporaire. فوالا غادي ندير لك كوبيي ونرجع لو سونتر فرانس فيزا وغادي ندير ليه كولي. من بعد غادي نجي هنا وندير كولي، يعني كتفيريفي غير نفس لو مود باس كتكولي هنا وتعاود تكولي هنايا. من بعد كندير صوفي. دابا هذاك هو المود باس اللي عطاوني هما،
حنا غنديرو مود باس ديالنا خاص بينا. دونك غنديرو ان نوفو مود باس اللي غنبقاو عاقلين عليه. هنا غادي يطلب مني واحد لا كيستيون سيكريت كوم كو باش نريكوبيري لو كونط ديالي في حالتي لا نسيت لو مود باس. وندير sauver. Très bien. Alors d'abord, دخلني لاباج اللي غنبدا ندير فيها les informations ديالي. Alors هنايا عندي gestion de mon compte mes données personnelles. عندي هنا modifier mon compte, modifier mon mot de passe et supprimer mon compte. نبدا دابا ندخل المعلومات ديالي في هذا لو سيت هذا. غادي ندير créer une nouvelle demande ou un nouveau groupe. Là, pour commencer, créer ou connectez-vous à votre compte. Donc, on a déjà me connecté, donc on va dire accéder. Alors là, qu'est-ce votre projet? Votre projet, c'est que on a un club visa Schengen. Donc, غادي نحط les informations ديالي. مثلا هنايا كيطلبوا ليا le lieu de résidence et de dépôt de la demande. Bien sûr le pays ديالي هو اللي غندير Maroc. من بعد la ville, type de visa, court séjour, nombre de jours de voyage كندير le nombre اللي عجبني اللي بغيت ندير. par exemple ندير انايا 30 jours pour la première fois ندير 30 jours. ولكن il faut respecter les jours de voyage اللي بغيت نقضي في يعني في لاسباس شنغن. كيفاش غادي نريسبكتيه؟ يعني المده اللي غنعمر هنايا خاصني نحترم فيها بزاف ديال المسائل باش الفيزا ما ترجعش ليا. لي زانفورماسيون اللي كنعمر هنايا خاصهم يكونوا اكزاكت، يعني لو نومبر دو جور خاصو يكون كونفونابل مع المونطون اللي غادي نحط في لا بنك ومع الريزيرفاسيون دوتيل اللي غادي ندير من بعد ومع الريزيرفاسيون ديال لافيون الي روتور النهار اللي غنمشي فيه والنهار اللي غادي نجي فيه. يعني هاد المسائل هذا خصها كلها تكون مضبوطه بالتوقيت يعني لو نومبر دو جور وكل شيء. ماشي انا مثلا باغي ندوز تما مثلا غير 15 يوم وداير الريزيرفاسيون دوتيل فيها مثلا غير 7 ايام او لا فيها اكثر مثلا، حيت غادي نوريكم من بعد كيفاش ديروا لا ريزيرفاسيون دوتيل دون مانيير غراتويت وكيفاش ديروا الريزيرفاسيون ديال البي دافيون حتى هو غراتويتمون. وكذلك يعني خاص حتى المونطون اللي غيكون عندي في لا بنك، يعني لو سولد اللي غيكون عندي في لا بنك يكون يعني واحد لو مونطون اللي كيجوستيفي لو نومبر دو جور، حيت على حساب هما اشنو كيطلبوا 60 اورو بار جور بار بيرسون الا كنتي غدير ريزيرفاسيون دوتيل، او لا 30 اورو بار جور بار بيرسون الا كان غادي شي واحد يصيفط لك ليبرجمون. ندير مثلا هنايا غير اتيتر ديكزامبل مثلا غندير 30 جور. هو نورمالمون في لا بروميير فوا ما كيعطيوش 30 جور كامله، كيعطوك غير 15 جور. دونك نديرو 15 جور. ديستيناسيون برينسيبال غادي ندير لا ديستيناسيون اللي انا غادي نهبط فيها في اول مره، حيت واخا عندي فيزا شنغن خاصني نريسبكتي انني غنهبط في البيي اللي انا طالب الفيزا ديالو. عاد من بعد يمكن ليا نديبلاصا نمشي فين ما بغيت في لاسباس شنغن، يعني ما نخرجش على لاسباس شنغن. يعني كتدخلوا لو سيت غيبان لكم كاع الدول اللي كاينه في لاسباس شنغن. الوغ فوتر دوكيومون دو فواياج هنايا غادي يعني غنديرو شكون اللي عطاك هاد لو دوكيومون دو فواياج. ماروك هنا دوكيومون دو فواياج باسبور اوردينير، نيميرو دو دوكيومون دو فواياج يعني نيميرو دو باسبور اللي عندك، لا دات دو ديليفرونس 1 2 2019 ولا دات ديكسبيراسيون. فوتر بروجي علاش انا مثلا طالب هاد لو فيزا، واش بور étude ولا بور raison médicale او لا بور tourisme او لا بور travailler ولا visite à la famille او لا visite officielle. par exemple الا كان شي واحد غيصيفط لك ليبرجمون غدير visite à la famille، وإلا كنتي ما يعني حتى شي واحد ما غادي يصيفط لك ليبرجمون يعني غتمشي غير توريست غادي دير tourisme. موتيف برينسيبال tourisme visite privée وكدير sauvegarder. غادي نديرو فيريفي ملي كيفيريفي لينا هاد لي زانفورماسيون كلشي كيدوز هذاك كنمشيو للسويفون.
في هاد لاباج هادي غادي نكملوا لي زانفورماسيون ديالنا. هنا لو سيكس، ايتا سيفيل، لو نون كتعاود تكتب لو نون ديالك، لو نون دو نيسونس او لا لو نون دو فامي انتيريور سي ديفيرون باسكو في لا فرانس في لوروب اون جينيرال المراه منين كتزوج كتاخذ الاسم ديال الزوج ديالها، ما تيبقاش عندها الاسم ديال الاب ديالها. هنا كيقولوا لك لو نون دو نيسونس، يعني لو نون جون في اللي كان عندك مثلا قبل من الزواج. ما حنا في المغرب ما عندناش هذه القضيه هذه. لو نون دو نيسونس هو اللي كيبقى لك دائما واخا كتزوج واخا ما كتزوجش. دونك حنايا ما كنديروا والو، ما كنعمروش هاد لاكاز هادي حيت لو نون كيبقى هو ابار. الا كان عندك مثلا في لاكارت ايبوز مثلا شي حاجه، كتكتبي ديك ايبوز شي حاجه هنايا، ونون دو جون في ولا دو نيسونس كتكتب لو نون ديالك الاصلي اللي كان عندك، باسكو في نورمالمون في هاد النون غادي تكون عمرات الاسم ديال الزوج ديالها. دونك هنا غتعمر الاسم ديال الاسم العائلي الخاص بها اللي كان عندها قبل ما تتزوج. حنا في المغرب ما عندناش هذا المشكل هذا. دونك هنايا كيكتبوا لك هنا سي ديفيرون، صافي دير الا ما كانش ديفيرون مع هذا بلا ما تكتبوا يعني. دونك حنا ما غنعمروش هاد لاكاز هذه بالنسبه لينا، حيت كيبقى عندنا الاسم العائلي ولو تكون امراه مزوجه. هنا في لو برينون كنديروا لو برينون ديالنا. دونك لا دات دو نيسونس كنديروا لا دات دو نيسونس، فيل دو نيسونس كنديروا لا فيل، بيي دو نيسونس بيان سور حتى هو كنديروا. ناسيوناليتي اكطويل يعني لا ناسيوناليتي اللي عندك اكطويلمون. ناسيوناليتي على نيسونس سي ديفيرونت، باغ اكزومبل الا كان مثلا شي واحد مزيود في شي دوله اخرى وتعطاتو لا ناسيوناليتي ديال ديك الدوله ومن بعد جا استقر في المغرب وتعطاتو لا ناسيوناليتي ديال المغرب، هذه كنديروا لا ناسيوناليتي ديال لا نيسونس يعني ديال البلاصه اللي تزاد فيها قبل ما يجي للمغرب. numéro national d'identité كنديروا numéro de la carte d'identité nationale. les coordonnées personnelles يعني l'adresse ديالك فين كتسكن، le code postal الا كاين كنديروا la ville bien sûr، le pays، le numéro de téléphone، l'adresse mail bien sûr هذيك اللي باش دخلنا نيت هي اللي كنديروا. هنا كنهبطوا لاكاز التحتانيه، لاكاز خاصه بلا كانت عندنا اون فامي في لا فرانس وحنا غادي نمشيو عندهم مثلا وغيصيفطوا لنا ليبرجمون. الا عندي كندير وي، الا ما عنديش كندير نو. الا درت وي بيان سور كتزادني واحد لاكاز، هاد لاكاز فيها لو لين دو بارونتي اش كيجيني هذا اللي كاين في لا فرانس. وكندير النيميرو دو هذا دو فواياج ونيميرو ناسيونال ديدونتيتي ديالو، هو ندير لو نون ديالو و لو برينون ديالو ندير لا دات نيسونس ديالو وكندير سوفغاردي. سينو كندير نو. الا عاود كان عندي ان ممبر بروش دو لا فامي هو اللي ressortissant de l'Union européenne يعني ما كيجينيش انا ديريكتومون ولكن كيجي لشي حد من لا فامي ديالي، كندير وي كتعطيني واحد لاكاز عاود باش نعمر فيها لي زانفورماسيون لا ميم شوز. من بعد كندير سوفغاردي. الا ما عنديش بيان سور كندير نو. من بعد كننتقل لواحد لاكاز اللي هي فوتر اكتيفيتي. هذه لاكتيفيتي اكطويل ديالك انت وخصها تكون غيال، ما ديرش شي حاجه ما كايناش باسكو اي حاجه كتبتيها هنايا غادي خصك تجيب يعني الوثائق اللي كتجيستي فيها، الوثائق اللي كتثبت هاد الخدمه هذه. مثلا الا درتي هنايا اكتيفيتي اكطويل راه كيعطوك هنايا واحد اون ليست ديال لي زاكتيفيتي اللي كاينين. الا ما لقيتيش لاكتيفيتي ديالك هنايا كدير اوتر وكدير شنو هي هاد لاكتيفيتي. يعني ما خاصش يكون واحد لا ديفيرونس اونتر هادشي اللي سجلتي مع داكشي الوثائق اللي غادي تجيب. هاد المسائل هاد الاختلافات هادو في لي دوكيومون مع داكشي اللي ديكلاريتي هو اللي كيكون سبب رئيسي في ان الفيزا كترفض. دونك هاد المعلومات اللي كنعمر هنايا راه ماشي صحيحه، راه غير للتوضيح فقط. غندير سوفغاردي. هادشي بيان سور الا كنت خدام. الا ما كنتش خدام كنرجع ندير بريسيدون ونرجع لهنايا وغادي ندير سون بروفيسيون باش تحيد لي هذيك لاكاز اللي فيها هذوك المعلومات على المشغل. من بعد كندير سوفغاردي، ندير سويفون. شاك فوا نبغي نبدل شي حاجه باش نشرح لكم، مثلا غلطت في شي حاجه وبغيت نرجع باش نبدلها كندير بريسيدون. من بعد كندير سوفغاردي وندير سويفون. دابا غنكملوا votre dernier visa. Indiquez si vous avez déjà obtenu un visa Schengen au cours des 5 dernières années. الا كنت ديجا عندي ان فيزا هذوك لي 5 dernières années كندير وي. سينو كندير نو.
ومن بعد عاود كندير سوفغاردي وندير سويفون. من بعد كنمشيو لنوتر سيجور. هاد المراحل كلها هي كتبان لكم هنايا فوتر بروجي فوز انفورماسيون هي اللي عمرنا فوتر ديرني فيزا. حنا دابا وصلنا لفوتر سيجور. دونك هنايا انا قلت بانني مثلا غادي نمشي لفرنسا، ولكن واش عندي لانطونسيون باش نمشي لدوله اخرى؟ الا كنت بغيت نزور دوله اخرى غندير وي، وغندير اشنا هي هاد الدول اللي بغيت نمشي ليها. وكنجي لهنا ايتا ممبر دو بروميير انتري، ولكن اول مره غادي ندخل فين غندخل؟ بيان سور غندير لا فرنسا. هنا نقدر ندير بلجيك، اسباني، ولكن ايتا ممبر دو بروميير انتري كندير لا فرنسا. دات داريفي بريفو دون لاسباس شنغن، يعني ندير امتى انا باغي مثلا نكون في هذا لاسباس شنغن. ندير لو 1 جوان، ولكن ا كونديسيون كو هاد لا دات اللي غندير تكون هي لا ميم دات ديال ريزيرفاسيون دوتيل. هذيك لا ريزيرفاسيون اللي قلت لكم غادي خصكم ديروها تكون فيها لا ميم دات ديال هاد لا دات داريفي، وتكون حتى في لا دات دو ريزيرفاسيون ديال لو فول. ودات دو ديبار كذلك غادي ندير لا ميم دات دو ديبار. مثلا غندير من لو 1 6 حتى لو 15 6. durée de séjour prévue en nombre de jours، يعني غندير 15. nombre d'entrées toujours ندير entrée multiple. nombre de séjours envisagé pour l'année à venir، هنا كيقولوا لك شحال بغيتي تجلس مثلا في لا فرنسا العام الجاي. ندير انايا باغ اكزومبل 60 جور 30 جور اللي بغيت. ومن بعد كنمشي ل vos objets de séjour. pour rappel انا في الاول كتبت لو توريزم كوم موتيف، يعني ما غاديش نبدل، غنخلي لو ميم موتيف، غندير توريزم وغندير سوفغاردي سويفون. تري بيان. دابا غادي نمشي ل فو كونتاكت. هنا فو كونتاكت واش انا غادي نمشي عند شي واحد، واش زعما اون بيرسون ولا ان اورغانيزم داكوي، واش غنمشي عند شي واحد. الا كنت غنمشي عند شي حد غيصيفط ليا ليبرجمون غندير اون بيرسون ماكوي، وغندير لو نون ديال هاد لا بيرسون، لو برينون ديالها. بيان سور هادشي غادي ناخذو من لاتيستاسيون ديبرجمون اللي غيصيفط ليا هو. كاع هاد لي زانفورماسيون هادو اللي غيكونوا هنا خاصهم يكونوا ايدونتيك مع داكشي اللي كاين في لاتيستاسيون ديبرجمون. هنا الا كانت شي شركه ولا شي منظمه ولا شي مؤسسه هي اللي غتستقبلني، كنكوشي هاد لاكاز هادي باش كندير لي زانفورماسيون ديالها. انا غندير جو في شوازير ان اوتيل في لو كا هذا اللي وريتكم. الوغ في هاد الحاله الا كان عندي ريزيرفاسيون دوتيل اشنو كندير؟ كندير اون ريزيرفاسيون دوتيل في ان سيت دو ريزيرفاسيون بحال مثلا بوكينغ. دونك انت كدير ريزيرفاسيون غراتويت انولابل باش تانوليها من بعد، غير تامبريميها ديرها مع لي بابي ديالك ديال دوموند دو فيزا وتانوليها من بعد، وديك الساعه يمكن لك حتى تخرج لك الفيزا وديك الساعه تغيزيرفي فين ما بغيتي ولا تمشي عند شي حد ولا اللي عجبك ديك الساعه. هاد لي زانفورماسيون كاملين اللي كاينين هنايا كنلقاوهم في هذاك يعني لافي ديال كونفيرماسيون دو ريزيرفاسيون اللي غادي يصيفطوا لك باغ ايميل ملي كدير الريزيرفاسيون في بوكينغ. هنايا لي فينانسمون يعني الكوتي ماتيريال. باش ندير كلشي هادي باش كلشي هادي. دونك الكوتي ماتيريال الا كنت درت مثلا الريزيرفاسيون في اوتيل غادي ندير hébergement prépayé. Ça veut dire انا j'ai payé mon hébergement avant d'aller، يعني قبل ما غادي نمشي غنكون خلصت l'hébergement ديالي. transport prépayé يعني الموين باش غادي نمشي. واش مثلا غادي ندير ان شيك دو فواياج ولا ان كارت اون كارت دو كريدي ولا نيميرير ولا اوتر. الا كان عندي كارت دو كريدي كنكوشيها، الا ما كانتش عندي كندير اوتر. وغندير هنايا مثلا ارجون ليكيد. الا كنت غندي معايا فلوس كندير ارجون ليكيد او بيان كارت بانكير. الا كنت مثلا عندي اتستاسيون ديبرجمون، يعني شي واحد هو اللي غادي يستقبلني، ما غنديرش ايبرجمون بريباي هنايا، غندير غير يعني لي مويان دو سوبستانس اللي غادي ندي معايا، واش شيك دو فواياج ولا مثلا كارت بانكير ولا ارجون ليكيد هما اللي غندير.
وغادي نجي لهنايا لتحت وغادي ندير باغ ان اوتر غارون. كنت عمرت في الفورمولير ديالي في لاباج بريسيدونت بان شي حد هو اللي غادي يستقبلني، غادي نجي لهنايا وغندير باغ ان اوتر غارون. شكون هاد لو غارون؟ غندير سميتو هنايا كما هي مكتوبه في لاتيستاسيون ديبرجمون وكيف ما انا عمرتها في الفورمولير في لاباج اللي قبل، وغندير اش من مويان باش هو يعني ضمنني هاد لو غارون. واش هاد كاع لي فري ديالي انايا اللي غنجلس واش هو اللي غيتحملهم؟ غادي نكوشي هادي ونكوشي حتى هادي، يعني ايبرجمون فورني، يعني مني غيكون هكا يعني ما غاديش نحتاج ندير ان تري غروند سوم في لا بنك، يعني غندير غير بحال دابا مثلا 30 اورو بار جور بار بيرسون سي سوفيزون صافي. المهم ملي كيكون هادشي كامل كندير سوفغاردي وكندير سويفون. هنا عندي لو ريكابيتولاتيف. هاد لو ريكابيتولاتيف ما خصنيش ندير يعني الفاليداسيون ديالو حتى نتاكد من ان كاع لي زانفورماسيون اللي دخلت كلهم اكزاكت. هنايا هذه هي لا ديرنيير باج هاد يعني لا ديرنيير باج في هاد لا كاز هادي. يعني بالنسبه لو بروميير يعني لا بروميير بيرسون اللي دخلت لي زانفورماسيون ديالها، مثلا الا كنا ان جروب دو فامي فيه ان ماري اون فام اي دي زونفون، هاد لو جروب دو فامي هذا كتجمعوا هاد لا كاز هاد الفوقانيه هادي. دونك الا كان عندي ان اوتر بيرسون كندير اجوتي اون دوموند، كندير اجوتي اون دوموند وكتعطيني لا كاز بحال الاولى اللي كنت درت، وكنبدا هاد لي زانفورماسيون ديالي من الاول. الا ما كانتش عندي ما كنديرش اجوتي اون دوموند، مثلا ما كانتش عندي وكانوا عندي لي زانفورماسيون كلهم قادين كلهم هما هادوك، كندير je déclare que toutes les informations fournies sont correctes et complètes. Je m'engage à imprimer et signer ou faire signer le formulaire associé à chaque demande. يعني هنايا الا كوشيت هادي ودرت poursuivre je n'aurai plus le droit باش نموديفي شي حاجه هنايا. دونك هنا عندي لا بوسيبيليتي باش نبدل اي حاجه بغيتها، لو نون ديالي، لو نيميرو دو باسبور، لو بروجي ديالي. الا كنت مثلا دايره توريست وفي الاخر بغيت نعاود نرجع باش ندير فيزيت فاميليال، اولا هنايا مثلا لي زانفورماسيون ديالي، مثلا كان عندي باسبور قديم قريب يتقادا وعمرت به ملي خرج ليا جديد، بغيت نبدل نيميرو دو باسبور يمكن ليا نبدلو هنايا. يعني كل شيء يمكن ليا نبدلو هنايا، يمكن ليا ميم نسوبريمي هاد لو كونط كامل ونعاودو من جديد. يعني يمكن ليا ندير ليه ابيرسو هنايا باش نشوف لي زانفورماسيون ديالي كامله واش هي هذيك لو فورمولير ديالي كما هو خصو يتامبريما. ها هو غيبان ليا مثلا هنايا فيه كاع لي زانفورماسيون، نقراه على خاطري نشوفو على خاطري. دونك ما نتسرعش، حيت هذا هو لو نيميرو اللي غادي يخصني نعمر به لو كونت ديالي في التي ال اس كونتاكت. اذا هنايا كنجي كنكوشي هذه وكندير poursuivre بور فاليدي. هنا كيعطيني واحد لانفورماسيون امبورطونط كوم كوا راه جو نو بوغي بلو موديفيي هذوك لي زانفورماسيون. دونك كندير وي. Attention, cette étape peut prendre plusieurs secondes. Merci de bien vouloir patienter. C'est bon. Donc انا هنايا j'ai validé. غادي اش غندير دابا؟ عطاوني هنايا لي دوكيومون اللي غيخصني نجمع و لو مونطون اللي غادي خصني نخلص يعني في لا دوموند ديالي. هادشي اللي كاين بالنسبه لو مونطون ديال لو دوسي. لي فري دوسي اللي غادي خصك تخلص هو 60 اورو، يعني تقريبا 600 درهم على حسب الشونجمون دو كور. صافي هادشي اللي كاين هنايا. دونك غنديرو poursuivre. من بعد غادي نمشيو لمرحله الرونديفو. دونك غندير poursuivre باش يعطيوني لو ديتاي ديال النيميرو ديالي ديال فرانس فيزا. دونك لا كونفيرماسيون مشات ليا الايميل. مانتونون دابا انا رساليت لي بروسيدور ديالي في فرانس فيزا. دابا غادي نمشي دابا الفورمولير ديالي ها هو واجد هنايا، ها هو هنايا واجد. دونك ما عليا الا نامبريميه ونحطو ونبدا نوجد لي بياس ديالي اللي مطلوبين ليا باش ندير الدوموند ديالي. وقبل من هادشي كامل غادي نمشي للسونتر ديال تي ال اس كونتاكت اللي كنت حليت قبيله باش ندخل هادوك لي زانفورماسيون اللي غادي خصني ندخلهم. غادي نمشي لسيدونتيفيي
باش ندخل لو كونت ديالي في فرانس فيزا. غادي نطابي ليميل ديالي، لو مود باس ديالي، دونك دابا شنو غنديرو كريي ان دوسيي باش نفتح دوسيي باش نمشي ناخذ رونديفو. دونك هنا اشنو غادي ندير؟ لو تيب دو فيزا اللي عندي غادي نمشي غنسيليكسيوني تيب دو فيزا كور سيجور كيما درت في الاول بور لو tourisme et visite privée. سي بيان، غندير كونفيرمي. مزيان. دونك دابا هاد عطاوني واحد لو نيميرو اف في ريفرنس نمبر مكتوبه بالانجلي اف في ريفرنس نمبر. غنرجع للسونتر فرانس فيزا اللي كنت حليت فيه لو كونت ديالي اللي شفتو معايا. دونك الريفرنس نمبر اللي طالبين مني هو هذا فرانس فيزا. الا كنا ان جروب دو بيرسون راه كل واحد كيكون عنده ان نيميرو خاص به، كتكون مكتوبه السميه ديالو تحت منه. دونك غندير ليه كوبيي وغنرجع للسونتر تيليس كونتاكت وندير كولي. دونك هذا هو لو نيميرو فرانس فيزا اللي عندي، وغنطابي لي زانفورماسيون ديالي بحال كيما دخلتهم تما وبحال كيما عندي في الباسبور. هنايا allez-vous dans les CD-ROM سيتيهم غندير نو وكندير. الا كنت ما متاكدش من هاد المعلومات كندير sauvegarder لو بوغيون، الا كنت متاكد منهم كندير sauvegarder. دونك لو فورمولير a été bien sauvegardé. دونك دابا اشنو اللي باقي ليا؟ الا كانت عندي اون اوتر دوموند، مثلا كنا ان جروب دو فامي وغندير اجوتي اون دوموند اون فوا فاليدي، راه ما كيمكنلكش مازال ترجع باش تبدل هاد لي زانفورماسيون. الوغ il vaut mieux كتبقى دير انغوجيستري باش شاك فوا يمكن لك مثلا تموديفي هاد لي زانفورماسيون اللي كاينين هنايا. حيت فرانس فيزا ماشي مشكل، راه واخا مثلا كاع فاليديتي وساليتي وخرج لك الفورمولير بحال هكا والمسائل، راه يمكن لك تسوبريمي لو دوسيي ديالك كاريمون وتحل واحد ان اوتر دوسيي، تحل ان اوتر دوسيي بان اوتر ايميل وتدخل فيه لو نيميرو دو باسبور وتدخل المسائل ديالك ماشي مشكل. يعني بحال هاد لو سيت هذا ما تيعقلش على نيميرو دو باسبور، الوغ كو تيليس كونتاكت اون فوا كتدخل فيه لو نيميرو دو باسبور ما يمكنش لك واخا تبغي تسوبريمي مثلا تسوبريمي هاد لو دوسيي هذا وتجي تبغي تكريي مثلا واحد اخر بنفس لو نيميرو دو باسبور ما تيقبلوش لك كوم سا. ما يمكنش لك تعاود يعني تكري واحد اخر حتى تعيط للسونتر هما يسوبريميوه ليك ويعاودوا يديروا لك ان اوتر. الوغ باش انت ما تطيحش في هذا المشكل الفو ميو دير سوفغاردي لو برويون حتى تكمل لي دوموند ديالك كاملين وتعرف راسك بان لي زانفورماسيون كلها غادا مزيان، عاد كدير كونفيرمي. دونك حنا بالنسبه لينا بوغ اتيتر انديكاتيف كنديروا كونفيرمي. هنايا كيعلموك بان هاد لا كونفيرماسيون هي ايريفيرسيبل، يعني الا مشيتي تديرها راه ما يمكن لكش تعاود ترجع باش يعني تبدلها ولا شي حاجه. دونك غنديروا كونفيرمي. الوغ فوالا دونك لا فاليداسيون سي فيت، ها هي تفاليدا ليا لو دوسيي، يعني لو نيميرو دو باسبور ها هو باين هنايا، لي نون باينين، tout est bien. دونك دابا عطاوني لو رونديفو اللي ديسپونيبل فين واصل. دونك دابا فين وصلوا في لي رونديفو كاع هاد لا بارتي اللي غري راها عامره، ما يمكنش لك مازال تعمر فيها. دونك هاد لي بارتي هادو اللي زرقين هما اللي يمكن لك تعمر فيهم، هما تيغريزيو حتى لي جور فيريي والاوقات اللي خاويه واللي يمكن لك تاخذ فيها الرونديفو راه كيديروها اون بلو. دونك دابا انا غادي ناخذ ان رونديفو ازار، عندي الحق ناخذها 3 موا افون لا دات دو ديبار. مثلا انا غاديه في شهر 6 باغ اكزومبل، غادي نمشي مثلا في لو موا 6. دونك انا غناخذها 3 موا افون. الا بغيت مثلا نقدر ناخذها في شهر 5 ولا ناخذها في شهر 4 ولا ناخذها كاع انايا من مثلا عندي الحق من لو 1 مارس نقدر ناخذها. دونك انا ناخذها مثلا في
ناخذها في لو ان 4. عندي من لو ان 4 حتى لو ان 5 ها ان موا، حتى لو ان 6 ها 2 موا. 2 موا سي سوفيزون باش تخرج ليا فيهم الفيزا، سي بيان. دونك ناخذها في ناخذها مع 8 الا كنت قريبه للسونتر باش ما نتعنكش يعني في الطريق وما يكونش عندي مشكل، ولا ناخذها في 10 الا كانت بعيده شي شويه على لو سونتر وعلى حساب المواصلات والترونسبور اي تو. دونك il vaut mieux ناخذها في 10 باش كوم سا الا كاين شي مشكل او لا شي موديفيكاسيون ديال شي دوكيومون او لا ناقصني شي دوكيومون، يعني ما نلقاش مشكل، يكون عندي الوقت باش مازال نجيب لو دوكيومون اللي ناقصني. دونك غندير 10 وغندير كونفيرمي. دونك هنا خديت لو رونديفو ديالي كونفيرميتو. دونك يقولوا لي هنايا باش خصني نمشي لوافاكاج في اجل اقصاه 3 ايام باش نخلص لو رونديفو ديالي، يعني كوم كوا باش يعني ما يسبريميوش ليا هاد لو رونديفو هذا. الا ما خلصتش راه غادي تسبريمي ليا هاد لو رونديفو اوتوماتيكمون. دونك غير بوغ لانفورماسيون، هاد لو رونديفو هذا ملي كنمشي كنخلصو، يعني اصلا هما غادي يصيفطوا ليا واحد الايميل لا بواط ديالي، غادي يصيفطوا ليا كونفيرماسيون دو رونديفو. فوالا ها هي دابا دونك بري بايمون. فوالا ها هي غادي نتيري هذه، غادي نامبريميها، غنامبريميها فيها لو ايدي. هاد الايدي هذا هو اللي كندي معايا الوافاكاج باش كنخلص به لو رونديفو ديالي. دونك اون فوا كتخلصوا فوافاكاج كيجيك واحد لو ميساج بانه راه البايمون ديالك لا ايتي افيكتوي، وبانك يعني صافي راه الرونديفو ديالك تكونفيرما. خاصك غير توجد لي دوكيومون ديالك، توجه للسونتر تيليس كونتاكت اللي بالنسبه لنا حنا في كازا اللي كاين في عبد المؤمن، وتدير الديبو ديالك هذا الدوموند ديال الفيزا. اذا هادشي اللي كاين، ولكن باقا واحد المساله غادي خصنا نطريطيوها، هي لي دوكيومون ديال الفيزا كيفاش توجدهم، واشنا هما الوثائق الضروريه بالنسبه للانسان الا كان خدام وبالنسبه للانسان الا ما كانش خدام، واشنا هما يعني الحالات اللي يمكن الانسان يوقع فيهم في الخطا وكيفاش يصلح هذا الخطا ديالو. يعني لو وقع لي خطا في هاد لا دوموند هادي في فرانس فيزا، ولا لو وقع لي في السونتر تيليس كونتاكت اشنو خصو يدير. يعني هاد المسائل كلها غنشوفوها في الفيديو الجاي في الحلقه الجايه ان شاء الله. بقاو معنا.